U1 بحال الاخرين بعطينا U1 هي اش هي 2 U0 moins 1 sur U0 اللي هي 2 ندير كسر بعدا 2 fois 6 sur 5 moins 1 sur 6 sur 5 ونحسب هادشي بكالكولاتريس قلنا ما شغلناش صافي مزيان حتى لهنا U2 بلا ميم فاسون اللي هي 2 U1 لا فالور اللي خرجت لنا هنا في U1 صافي moins 1 sur U1 كالكولاتريس كلشي هادشي باين ندوزو لا كيسيون 2 هي اللي مهمه هنايا اللي تتكون شويه منفشه قال لك montrer par récurrence que pour tout n appartenant à n un supérieur strictement à 1 montrons que quel que soit n appartient à n la question libre un supérieur à 1 صافي مزيان بنخدموا la récurrence كيف ما ديما عادي pour petit n égale شحال égale à 0 قلنا دائما هذا pour petit n égale à 0 on a U0 شحال تسوى 6 sur 5 راه هي 6 sur 5 دونك انت نكتب اولي باش نكتب U1 تنكتب U0 هادي تنعاودها غير اولي باش نكتب 1 تنكتب هاد 0 هذا صافي U0 supérieur strictement à 1 alors la relation voilà est vraie pour petit n égale à 0 un autre étoile soit n 3 4 هما نقول 4 soit n appartient à n حاول تعقلي معايا soit n appartient à n on suppose داكشي اللي بغيت نبين ان un كبر من واحد نكتبها هي on suppose que un supérieur strictement à 1 montrons que voilà montrons que بنعاودها هي وتندير n plus 1 تحت السطر supérieur à 1 une fois تنوصل لهنا خصني ندير لا ديفيرونس صافي un plus 1 تنشد هاد un plus 1 moins هاد 1 هذا اللي هنايا un plus 1 moins 1 égal الشيء علاش خصني نزيد تحت هاد السطر باش ما نخلطهاش مع داك 1 صافي وتنعوض un plus 1 بلا فالور اللي عطاوني اللي هي 2 un moins 1 sur un 2 un moins 1 sur un moins 1 وتنوحد المقامات عادي اش بغا تعطينا 2 un moins 1 moins un اش درت ضربت هذا في هذا صافي sur un 2 un moins un هي اي حاجه كنعرفوا بس كنكتبوها في المقام واخا انا نخدم معكم هذا دابا الشيء moins 1 sur un انا نوريكم فاش توحدوا المقامات نديروا هذا البتي بوز قلنا تنديروا كسر un هو المقام موحد هذا بيبقى هو moins 1 fois un صافي moins 1 fois un هي moins un 2 un moins un هي un moins 1 sur un مزيان اون فوا تنعمل قلنا اش تنديروا اون فوا تنوحد المقامات هنا ما عندي باش نعمل كلشي فيه واحد صافي كنا قبل تنعملوا بالعدد اللي مضروب في ان حنا عندنا واحد كلشي معمل به ما عندناش مشكل صافي مزيان اش غندير اون فوا ساليت هادشي تندير اون ا سوبوزي كو اون ا بحال اون ا سوبوزي كو اش درنا في لا سوبوزيسيون اون ا سوبوزي اش ان كبر من واحد الا عندي كسر تنخدم بلا سوبوزيسيون دو فوا ها المره الاولى un supérieur à 1 implique وتنأثر البسط دونك un moins 1 قلنا تنقصوا واحد من هنا تنقصوا واحد من هنا تعطينا 0 هادشي متفقين عليه دونك ها هو لقينا البسط الي بوزيتيف بحال المترجحات صافي البسط بوزيتيف تمشي عاوتاني للمقام قلنا تنخدم شحال من مره من لا سوبوزيسيون دو فوا تنعاود ناخذ لا سوبوزيسيون un كبر من واحد حنا اش بغينا تكون كبر من الزيرو ولا شي حاجه عندنا ان كبر من واحد دونك كبر من الزيرو دونك ان كبر من الزيرو اش لقينا عاوتاني المقام بوزيتيف البسط بوزيتيف المقام بوزيتيف باين هادشي الوغ استاذ راه نقصتي واحد من اللي خصك تنقصو حتى من ما نقص لا واحد لا والو قلنا عندنا لا عندنا ان كبر من واحد اذا كانت كبر من واحد واش كبر من الزيرو ولا ماشي كبر من الزيرو حيت واحد كبر من الزيرو اصلا صافي باين هادشي ضروري ندير هادي
ضروري خصنا علاش باش ملي تنهضروا لي تيب دو سين خصنا الزيرو نكومباريو مع الزيرو. وقت ما سمعتو بين درت الاشاره ديال شي تعبير خصني نشوف واش كبر من الزيرو ولا صغر من الزيرو ضروري. صافي واضح. اشنو لقينا بوزيتيف دابا يو ان موان 1 سور يو ان. اشنو يو ان موان 1 سور يو ان؟ هي يو ان بلس 1 موان 1 باينه. دونك يو ان بلس 1 موان 1 كي دايره elle est positive implique تنتي داك موان 1 الجهه الاخرى تعطينا يو ان بلس 1 كبر من واحد. لقينا يو ان بلس 1 كبر من واحد الوغ d'après le principe de récurrence quel que soit n appartient à n un كبر من واحد. صافي. دابا غندوزو لا مونوتوني. étudier la monotonie ديال يو ان. لا كيسيون دو نعم لا مازال ليكزارسيس دو ولات قدمتو مع راسكم. فوالا étudions la monotonie de UN. قلنا وقت ما تهضروا على لا مونوتوني اش خصنا نحسبوا؟ UN plus 1 UN plus 1 UN plus 1 moins UN. صافي. UN plus 1 moins UN هي اش هي UN plus 1 قلنا هي 2 UN moins 1 sur UN. خصني نقسم منها UN تنوحد المقامات عاوتاني معايا بلا. قلنا وقت ما بغينا ندير ليتود ديال لا مونوتوني خصنا نحسبوا UN plus 1 moins UN. صافي. وقت ما بغينا ندير لا مونوتوني ديال UN اش خصنا نديرو؟ اش خصنا نحسبوا؟ UN plus 1 moins UN. croissante décroissante la même façon. وتنوحد المقامات عاوتاني هنايا. تعطينا هي UN في المقام تعطينا هذه هي 2 UN moins 1 moins UN fois UN هي UN au carré. صافي. هنا غادي نزرب عليكم غادي نجي ندير هي moins UN au carré plus 2 UN moins 1 مازال ما زربتش عليكم هاني راه دابا عاد بنزرب عليكم شويه وغادي نعمل بموان. شوف معايا بلا هنايا درتي بيرميوطاسيون موان فاكتور يو ان او كاري الا عملت بناقص نقلب الاشاره لهدايا حيت لي ناقص موان 2 يو ان بلس 1 واخا مازال. هادي شكون هادي؟ كيفاش غنديرو تنعملو هادي؟ يو ان او كاري موان 2 يو ان بلس 1. كيفاش غندير تنعمل يو ان او كاري موان 2 يو ان بلس 1؟ لا ايدونتيتي ريماركابل هادي ايدونتيتي ريماركابل هادي مسابقه هامه x au carré moins 2x plus 1 هي موان يو ان موان 1 لو تو او كاري. صافي. دونك يو ان بلس 1 شي دير ليتود ديال لا مونوتوني حسبت يو ان بلس 1 موان يو ان. اش خصني ندير من بعد؟ خصني ندرس الاشاره ديال يو ان بلس 1 موان يو ان. كيفاش غندير؟ بنأثر باش بغيت نأثر بلا كيسيون ديال لا ريكورونس. اش خرج ديال في لا كيسيون ديال لا ريكورونس؟ يو ان كبر من واحد. هنا ما كاين لا اون سوبوزي لا والو اون ديريكتومون. صافي. اون وتنخدم بها عاوتاني جوج المرات. ردوا البال يو ان كبر من واحد امبليك من ديال البسط هو الاولاني يو ان موان 1 او كاري كي دايره بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ دائما او كاري بوزيتيف. يو ان موان 1 او كاري بوزيتيف. دخلت عليها موان جباتو لي الا دخلت موان على برا تعطينا هي يو ان موان 1 لو تو او كاري انفيريور ا 0. ها حنا لقينا نيجاتيف الا سولتيني قبيله. صافي. ها هو موان. وعاوتاني بلا ميم فاصون يو ان كبر من واحد امبليك يو ان درناها قبيله كبر من 0. دونك هو المقام الى بوزيتيف. دونك نيجاتيف على بوزيتيف دونك يو ان بلس 1 موان يو ان كي دايره نيجاتيف. دو UN plus 1 moins UN est négative, c'est-à-dire UN c'est une suite décroissante. Ça fait? Décroissante. Ou gallique, on déduire qu'elle est convergente. L'khina décroissante, minorée. Minorée par H. Par 1, il y a que من واحد. قلنا كبر هي minorée. وصغر هي majorée. Et puisqu'elle est minorée par 1
دونك الي كونفيرجون. كونفيرجونت. عرفتي ضبطوا هادشي بهاد لا فاصون باش نخدموا داكشي ديال الوطنيه بغيت يكون خفتي بزاف وحق الله.